اهلا زوينات، كيف راكم عاملين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى انكم تكونوا بصحه جيده ان شاء الله، ويدوم عليكم الصحه والعافيه وطولة العمر وكل ما كتمناو. اليوم جيتكم هانتوما اللي عندها بحال هاد الكويس هذا، كان عندي فيه اللون خضر وانا صبغته شويه بالميتاليك، سيلفا ميتاليك، وجيت باش نغير له شويه الديكور. فلا عجبكم الديكور اللي غادي نغير له، ما تنساوش انكم ديروا لي اللايك وسبسكرايب وتعطيوني الراي ديالكم بواحد الميساج او لا باش ما عجبكم. وعندي هذه ديال لي مشواخ كانت عندي وصاوبتها العام اللي فات، بهاد الجلد هذا ما كتشوفوه، وما بقاتش عجباني، فبغيت نبدل لها الديكور حتى هي. نبداو على بركه الله. نوريكم خصنا واحد الكلو يعني كلير، نخدمو غير بالكلو، وغنخدمو بهاد لي زيستراس حتى هما، وهادو غادي نخدمو بهاد لي زيستراس هادو، واني حنا غادي ناخدو غير هاد الجنيبات ديالهم، هاد الوريضات هادو. نسيت نقول لكم عندنا حتى هاد المربعات ديال الزاج، المرايات سوري، تاهما غادي نديروهم نستعملوهم، وغادي نستعملو حجيرات من هادو.
العبارات. درت العبارات ديال هنا كما شفتوا، تاع العبارات حطيتهم ديال الجناب، ديال التحت، ديال الفوق. المهم غادي نبداو.
كنتمنى ان الديزاين ديالي يكون يعجبكم، يكون نال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم الديزاين ديالي بليز عملوا لي لايك، وما تنساوش انكم ديروا لي سبسكرايب باش نبقى كل مره نجيب لكم الجديد، ونجيب لكم ديكورات اللي تنفعوا منهم وتعملوهم في ديوركم وتجددوا بهم الديكورات ديالكم. وما ننساش حاجه اخرى، الديكور ديالنا الاول اللي درنا ها هو الكاس ديالنا، الكويز ديالنا الا شفتوه هانتوما اللي عملت. هذا هو الديكور اللي عملت قبل من هذا الفيديو هذا، بغيت نوريه لكم وعطيوني الراي ديالكم. انا درت فيه غير الكليته، واني من بعد الفيديو فكرت انني نعمل فيه هاد الدايموند هادو، ها همايا الا شفتوهم مزيان. الى عجبوكم وقولوا لي الراي ديالكم، واش جا بالدايموند حسن او لا جا غير بالكليته بوحدها. عطيوني الراي ديالكم وما تبخلوش عليا باللايك. تهلاو في راسكم، ولقاؤنا ان شاء الله في الفيديو الجاي. باي.